السلام عليكم جميعا. بتمنى من كل يلي عم يحضر الفيديو يركز بالشخص ويسمع القصة، لأنه الوقت هيدا إنه تصير السرقة بالنهار وبقيمة ما بتجيب ربع حق المسروقات، يعني في مشكلة والوضع صار خطير ويخوف. ليه زلمة بهالعمر بده يحط حاله بهالموقف من دون ما يتلبك أو حتى يخاف؟ هيدا الفيديو من كاميرا مراقبة ببناية النرجس على المريجي اللي مقابل محطة جبل عامل. القصة صارت نهار السبت الساعة 10:30 الصبح. بيجي هيدا الشخص بفوت بفك شبابيك بقيمة تقريبا $250 ليبيعهم أنجا ب$20 كسر. نتمنى اللي بيعرف هالشخص يتواصل معنا، ومنتمنى الكل ينتبه ويسكر البوابات منيح، لأنه صار الوقت بخوف. ويعطيكم العافية جميعا. النقل الثاني هلا ليك شو عم يطلع؟ يا ابن الحرام، يا ابن الحرام. طالع ها ظهر بالشبابيك، سرق شبابيك البناية، حطم. هاي أول نقلة، يمكن عم بيطلع إذا في حدا شايفه. عم بيولع سيجارة يا الله. هاي النقلة الثانية هلا ليك شو عم يطلع؟ يا ابن الحرام، يا ابن الحرام. طالع.